السلام عليكم ورحمة الله. اليوم بغيت نتقاسم معكم واحد الروتين دو فيزاج اللي كنديرو تقريبا 3 مرات في السيمانة. وهذا الروتين زوين بزاف. هاد لي ماسك جد رائعين مبيضين. و لهاد الماسك غادي نحتاج الماسك الاول. هادو دو ماسك. الماسك الاول غنحتاجو فيه الماء الروز. الماء الروز اللي كيكون بحال هكا، اللي طلقت الروز حتى طلق هذاك الماء الخاتر ديالو، خليتو يتطلق مزيان. درت فيه الماء بالزيت شويه الرز وخليتو تطلق كامل هذاك الماء ديالو. نوريكم كيفاش. ها ولا خاتم. هذا الماء ديالو صفيتو، حيدت الروز وخليت غير الماء حتى ولا زوين. ولا خاتم. لهاد الماء الروز غادي نحتاجو معاه الحمص مطحون. انا شريت هاد الساشي او بقى عندي فيه شويه ديما كنديرو. غادي نحتاجو ليه نحتاجو هاد الحمص مطحون والماء الروز. هاد جوج العناصر صافي. هاد الماسك راه جد مفيد صراحه، زوين بزاف. غناخدو على حسب الكميه اللي بغينا، عندنا ميزان. مثلا غناخد معلقه، المعلقه صغيره كما كتشوفوا. غنزيد عليه الماء الروز. هاد الماء الروز كيبقى في الثلاجه، يقدر يبقى حتى 3 سيمانه، عفوا سيمانه. نقدروا نبقاو نحتاجو سيمانه. تيولي متجانس هاد الخليط. هاو كما كتشوفوا راه كيبان لكم. صراحه هاد الماسك زوين بزاف، كيبيض. ونخليوه في الوجه، ملي ابليكيو على الوجه نخليوه 30 دقيقه. ما عندوش حتى شي اعراض جانبيه، واخا تخليوه اكثر من 30 دقيقه راه ماشي مشكل. نزيد شويه. شفتوا الخليط كي ولا؟ شفتوا متجانس. كما يقولوا فيه الحبيبات لا والو، كيولي كريم. من بعد ابليكيو على الوجه. قبل ما نابليكيو على الوجه خاص الوجه يكون مغسول بالماء والصابون ومشفينو مزيان. الو ناخدو شي معايير. عندي هاد الصغيره ديال التكبير تهرسات. ناخدو شي شيته ولا صباع ديالنا اللي بغينا. بسم الله. انا عندي هاد الشيته قديمه ما بقيتش كنستعملها، ونابليكيو. هاد الماسك زوين بزاف صراحه، والله الا كيعجبني بزاف. هو الماسك ديال الحنه اللي كنت درت في الفيديو القديم. وكتاكدوا من وجهكم نقي، ما يكونش فيه لا مكياج لا والو. غسلوه قبل. شعري. هاد الماسك ساهل، راه ملي تكونوا تسلقوا في الروز ما
ديروا شي ملحه ومن تديروا يتصفى الزوم شويه الماء. عارف النعمه هانتوما. من بعد ما ابليكيتو على الوجه غنخليه 30 دقيقه. منين شاف نمسح وجهي نغسلو نوريكم ندوزو الماسك الثاني. وقبل ما نقطع معكم نوريكم هذا الماء الروز تقدروا ديروه حتى هو بوحدو. هذا بشكل يومي تقدروا ديروه بوحدو اي وقت تعجبكم تقدروا ديروه، راه زوين بزاف. هو غير بوحدو كيبيض. يلا نتلاقاو من بعد 30 دقيقه ونرجع معكم ان شاء الله. السلام عليكم، انا رجعت من جديد. بغيت انا بعد ما غسلت وجهي ونصيحه غسلوا وجهكم بالماء سخون دافي شويه وعاودوا غسلوه بالماء بارد. الحاجه الاخرى اللي بغيت نقول اللي كنقولها ديما ملي تبغيو ديروا شي ماسك ما تضحكوش. الا تبسمت ولا شي حاجه كيتشقق هذاك الماسك كيتشقق وكيرجع بتكماش الوجه. الوغ الماسك الثاني اللي رائع الصراحه، هذا هو الماسك اللي كيعجبني بزاف اكثر. هي لك زربانه وباغا الخروج ولا شي حاجه وكيبان لك الارهاق في وجهك ولا التعب ولا شي حاجه، هذا هو الماسك الرائع. نتمنىكم تجربوا تردوا عليا. النتيجه ديالته بالزربه كتبان، واخا ديري في 5 دقائق 10 دقائق 15 دقيقه نص ساعه كيبان بالزربه. المهم هذا الماسك يحتاجوا ليه سكينجبير. سكينجبير اللي حاجه غريبه الصراحه، مي سكينجبير واعر. وصفرة البيض نوريكم. ديروا صفرة البيضه البيض وسكينجبير وسكينجبير خلطوا نشوفوا شحال هي. هاد الماسك زوين بزاف وكيبين لك النتيجه من المره الاولى. كتبان لك يبان لك وجهك زوين. ها هو اللي بغات الكميه اكثر دير، ولكن ما ديروش وتخليه في الثلاجه. ترى البيض كيجمد. هذا نفضل نديرو غير يدير ابليكي على وجهي بالبينيرال وغادي غتولي فيه الزفوره تاع البيض. اصلا هذا خاطر شويه ماشي جاري باش ابليكي بال بشي بالبانسو. فوالا او بعد ما خلطته ها هو كيولي كريم بحال هكا شويه مجمور عاقل. ناخذ ابليكي على وجهي. بسم الله. راه واخا كتحسوا بوجهكم كيحرقكم شويه راه ماشي مشكل، راه بزربه ما عندوش حتى شي مشكل. انا في اول مره خلاني ولكن ما كيوقع حتى شي حاجه، راه عادي جدا. وغتشوفوا على وجهي خلطته قدامكم.
دهنو في كاع ابيكو مزيان صافي. كيبان صفر بحال ديال داك الخرقوم بلدي مي راه هو صفر البيض وسكينجبير كيف ما قلت. اوب ابيكو مزيان ونخليوه. صراحة الماسك شحال ما بغيتو خليوه عندكم من 15 دقيقة 10 دقائق ثلث ساعة نص ساعة شحال ما بغيتو، ما عندوش شي وقت. من بعد ما ابليكيتو غادي نخليها غادي نخليه ثلث ساعة تقريبا 15 دقيقة، من بعد نرجع معاكم بس. اوكي ونرجع معاكم من يغسلوا نرجع معاكم ونشوفوا النتيجة. السلام عليكم، انا رجعت من جديد من بعد ما غسلت هذا الماسك ديال السكينجبير وصفرت البيض. النتيجة صراحة راه النتيجة كتبان بالزربة ونتمنى يعجبكم ونتمنى تجربوه وشكرا بزاف. وكيف ما كنقول لكم ديما غسلوا بالماء دافي شويه غير على حساب ديك البروده في الاول وصافي، ومن بعد غسلوا بالماء بارد والصابون. حاولوا الصابون ما يكونش عليه، يكون صابون ديال الحجر، حتى الحجر كيبيض واعر الصراحه. ونتمنى هاد اللي ماسك يعجبوكم. وكيف ما قلت البات الروز اللي كيكون خاسر بحال هكا، شفتو كي كيولي هذا غير الروز درتو يتسلق وخليته شحال هو كيتسلق وتولا، وملي صفيت داك الروز خليته تولا بحال هكا جبد. هذا غنديرو دابا فواحد القرعه ديال الزاج، نصيحه تكون قرعه ديال الزاج مرقبه مغسوله مزيان، وديرو فيها وتخليوه حتى سيمانه اسبوع، تخليوه تبقاو تهزو منه وتقدروا حتى هذه يوميا تبقاو ملي تكونوا تشقاو بحال هكا في الكوزينه مثلا تبقاو ديروه الوجه ديالكم، تابليكيو على الوجه كامل وتبقاو تشقاو على خاطركم، وملي تساليو ديك الساعه غسلوه. راه ماشي مشكل، هذا شحال ما خليتوه على الوجه حتى ساعه ماشي مشكل. ودابا كنقول لكم شكرا بزاف وتهلاو في راسكم وتلاقاو في فيديو جديد. السلام عليكم.